كشف مخطط المرحلة القادمة، تحويل القدس لعاصمة عالمية مع توحيد الأديان في دين واحد، النظام العالمي الجديد. لطالما تغنى الصهاينة بضرورة تحويل القدس إلى عاصمة إسرائيلية لتكون منطلقا لحكومة عالمية موحدة، تكون إسرائيل هي الإمبراطورية المسيطرة فيها، تمتد حدودها الجغرافية من النيل إلى الفرات، ويحكمها المسيح الدجال. والآن أصبح هناك توجه ليس بالجديد، لكنه برز بشكل قوي في الآونة الأخيرة، يقوده الصهاينة بصمت، وله علاقة بالحكومة العالمية أيضا، وهو صهر الأديان في دين واحد، أو ما يعرف بتوحيد الأديان في دين واحد يسمى الدين الإبراهيمي. لكن السؤال دائما وأبدا: لماذا القدس؟ لماذا هي بالضبط؟ أليس هناك أماكن أفضل؟ هل اختيارها كان لسبب سياسي ديني أم استراتيجي؟ ولماذا يريدون إقامة صلاة يجتمع فيها أصحاب كل الأديان في قبة الصخرة؟ هيا بنا إلى الأراضي المقدسة للبحث عن إجابات لكل هذه الأسئلة وكشف المخطط الإسرائيلي الخبيث، فتابعونا حتى النهاية. عزيزي المشاهد، التهويد الديني لفلسطين بدأ منذ مدة طويلة، والهدف هو الاستيلاء على المسجد الأقصى المبارك كاملا وفق خطة متدرجة تمتد لعدة مراحل عبر التقسيم الزماني والمكاني الجزئي، ثم تدمير المسجد الأقصى المبارك الإسلامي بصورة تامة، وبناء ما يسمى بالهيكل اليهودي الثالث المزعوم على أنقاضه. وهنا يأتي السؤال: لماذا القدس؟ فمع وجود كل المدن الاستراتيجية الرائعة في العالم، ومع وجود مساحات فارغة ضخمة تستطيع أن تقيم فيها إسرائيل دولتها وعاصمتها وهيكلها المزعوم، لماذا يصرون على القدس؟ هم أنفسهم يجيبون على هذا السؤال بأن هناك نبوءات دينية توراتية تقول أن المسيح الدجال لن يخرج حتى يتم بناء الهيكل على أنقاض المسجد الأقصى، والمسيح الدجال بالنسبة لهم هو المخلص من الشتات والضياع، وهو من سيجمع شملهم في حكومة عالمية يعيشون فيها بسلام ورخاء وسمو لمدة 1000 سنة. إذن هم يريدون ملكا وقائدا، ولا يريدون نبيا ولا رسولا. فعندما أرسل الله لهم نبيه عيسى عليه السلام لكي يصحح لهم دينهم بعد أن ضلوا، ماذا فعلوا؟ رفضوا رسالته، حاولوا قتله وصلبه، لكن الله تعالى رفعه من الأرض وشبه لهم بأنهم قد صلبوه، وبالتالي فهم يعتبرون أن مسيحهم المخلص لم يأتي بعد، وهم ينتظرون مجيئه بفارغ الصبر. وتحويل القدس لعاصمة عالمية هي خطة لجعلها مدينة الدجال التي سينطلق منها حكمه. ورغم أن الكثيرين ينكرون هذا المخطط الصهيوني، إلا أن مفكريهم وساساتهم يعترفون بهذا الأمر. تعالوا بنا نسمع ما قاله المفكر الصهيوني جاك أناري بهذا الخصوص. Mais en fait, l'autre situation idéale, c'est une ville qui soit en quelque sorte la capitale planétaire d'un univers. On peut imaginer un gouvernement mondial à Jérusalem, puisque c'est là où sera le point de rencontre de tout le monde. Mais ce qui est aussi le plus vraisemblable, en même temps, est-ce qu'on n'est pas en train de détruire l'influence palestinienne en modifiant cet équilibre géographique? Oui, bien sûr. Bien sûr. La stratégie israélienne, c'est de créer les conditions de l'impossibilité d'une ville arabe. C'est pour ça que... Alors que la population arabe devient de plus en plus présente et importante dans la ville. Dans la ville, mais en même temps, elle est mêlée avec d'autres. Et puis, il y a aussi la solution qui consiste la plus vraisemblable à ne rien faire. On le voit dans les dernières négociations qui ont commencé récemment entre les administrations israéliennes, américaines, palestiniennes, avec l'idée de « on va tout régler dans le conflit du Moyen-Orient, sauf deux questions, celle des réfugiés et celle de Jérusalem ». C'est-à-dire que Jérusalem ne sera pas la première question réglée, mais la dernière. C'est pour ça que d'ailleurs, dans la tradition juive, on dit beaucoup que la paix à Jérusalem est la condition de la venue du Messie. Le Messie arrivera par une certaine porte de la vieille ville et il arrivera soit pour faire la paix, soit quand la paix soit faite. Donc véritablement, il y a une dimension en quelque sorte utopiste, messianique ou utopiste, de Jérusalem comme lieu de la paix. En fait, les espoirs de paix dans cette région sont liés à ce qui se passera à Jérusalem même? On a souvent dit par exemple que le Liban serait le deuxième pays après l'Égypte à faire la paix. Enfin, jamais le premier. En fait, on se rend bien compte que le Liban sera le dernier pays à faire la paix. Et bien là, de la même façon, je pense que Jérusalem sera le dernier problème résolu.
parce que personne n'a intérêt à céder, ni les Palestiniens qui ne reconnaîtront pas l'indivisibilité israélienne, ni les Israéliens qui n'accepteront pas. Donc je pense que le statu quo est le plus vraisemblable, même si on peut imaginer, rêver d'un Jérusalem devenant capitale de la planète, qui sera un jour unifié autour d'un gouvernement mondial. C'est un joli lieu pour un gouvernement mondial. هل رأيتم كيف هو تفكيرهم إذن؟ حتى صفحاتهم تروج لذلك. انظر ما نشرته صفحة إسرائيل بالعربية مثلا. لكن عزيزي المشاهد، هل تعرف ما هي المشكلة التي تواجه الصهاينة لتحقيق مخططهم هذا؟ إنه الإسلام. هذا هو العائق أمامهم. ما دام هناك إسلام ومسلمون لن يتحقق حلمهم، وقد عرفوا أنه من المستحيل أن يقضوا على الدين الإسلامي، فقد فشل كل من حاول فعل ذلك طيلة مئات السنين. لذلك بمكرهم وخداعهم قرروا أن يحاولوا دمج هذا الدين العظيم مع باقي الأديان، وذلك في محاولة لصهره بما يتناسب مع أفكارهم، وبالتأكيد لكي يقنعوا الناس والغافلين منهم استخدموا كلمات رنانة كالسلام والحب والأمن والمساواة. ففي ظل الأوضاع المزرية التي يمر بها عالمنا من نزاعات وحروب وأوبئة وتقلبات اقتصادية، فإن كل شخص يبحث عن حضن آمن يرتمي فيه، وتحاول الصهيونية إبراز الدين الإبراهيمي كذلك الحضن، ويحاولون تأويل آيات وأحاديث بما يتماشى مع أفكارهم، ويعملون على زرع فكرة في الأجيال المقبلة بالخصوص، وهي أنه لا مانع أن يصلي اليهودي مع المسلم والمسيحي، والمسلم يصلي مع المسيحي واليهودي، وهكذا. ويستخدمون رجال الدين باعتبارهم قدوة. الهدف في النهاية هو جعل القدس تحت السيطرة اليهودية التامة من جهة، وتدمير الأديان من جهة أخرى، لأن ذلك هو السبيل لخروج مسيحهم الدجال كما يزعمون. لكن بفضل الله ستفشل كل مخططاتهم، لكن على المسلمين أن يكونوا دائما يدا واحدة، وأن يكونوا على وعي بما يحاك ضدهم، وأن يكونوا على يقين في وعد الله سبحانه وتعالى في نصر المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. وكان حقا علينا نصر المؤمنين. ويقول تعالى أيضا: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: ليتمن الله هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخشى إلا الله والذئب على غنمه لكنكم قوم تستعجلون. لذلك على المسلمين ألا يتعجلوا النصر، وإنما عليهم أن يربوا أنفسهم وأجيالا تكون جديرة بالنصر، فالنصر يأتي من النفوس أولا. قال الله تعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. فالمسلمون إن نصروا ربهم سبحانه وتعالى أولا كان النصر حليفا لهم ولا بد. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. نالت هذه الحلقة إعجابكم، شاركوها جميع الأصدقاء، ولا تنسوا الضغط على زر الإعجاب لنستمر في نشر المزيد، وإلى اللقاء.